شنو مواصفات زوجك المستقبلي؟ والله اهم شيء عنده رانج روفر. شلون؟ اهم شيء عنده رانج روفر. رانج روفر؟ اي اكيد. تتوقعين على هذا جمالك يجيك واحد عنده رانج روفر؟ اي طبعا يجيني، ليش لا؟ لا، شنو ايش ناقصني؟ زين، بعد شنو؟ بس سيارة، بس رانج روفر؟ والله عنده رانج روفر ويعني شريك حياتي وطويل وحلو وعيونه خضر ومعضل، اهم شي معضل. انا افيدك. شباب يهمكم. مال عده هاي البنية نفس ما شفتوها الحلوة الحبابة تريد راج نوفر، ما ادري انا ما اعرف الفضل صار. احتمال هو قصير وعنده هاي السيارة، احتمال هو طويل رجال ما عنده هاي السيارة، يعني مواصفات كاملة ما راح تجيك full، فانت لازم تطلبين شيء واحد فقط. بين عليك حبابة وتحياتنا لك، حبكم.